خيار بدك اياه. احمد عندي كثير lag، مش عارف العب. ايش؟ عندي كثير lag. غريب، النت يمكن عندك. كثير lag، اشي زبالة. مش قادر اسيطر على اللاعب يا عزيزي. معي سيف احمر. او انت هاي الثاني طلع فيه. والله ما عارف وصلت عندك، لكن lag lag. ما نصير انت طاير بالسما والله العظيم. انا عندك طاير السما، عيني قدامك هنا. هيا يا اخوان اختفيت. هيا يا اخوان صير هناك. lag lag. مات. قتله ما إبك واخيرا. sniper ذهبي. ايه ما بستخدمه. مصير عندي بالبيت، تعال. وينه؟ زلمة لاق لاق يا زلمة، هيك لعبة كندرة يا زلمة. والله لاق. التاج ولا بتهيألي؟ اللاعب اساسا خذ بطاقته عيشني عندك لو سمحت. رجعكم بسرعة. على السريع. يسلموا لك. طيب ليش عندي lag انا؟ ليش في قال معه تاج، قال معه تاج، بتحدى مين؟ بتحدى خلقتي. غلط غلطة حياته. هذا الناقص والله. والله يا عمي هذا الناقص. والله. بسرعة بسرعة صدر مش سجان يعني، خذ اللي بتقدر عليه. سيبه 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 سيبه، تعال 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 تعال. تعال سير سير. تعال نقي واستحلي. سامحك فيه، ما ليش شيء. ها؟ ما بديش شيء من هذول، كل اموري تمام. هذا هي المات هون. طيب كل شيء معاه، معاه shotgun بس مش سريع. بدي سيف يا اخي، كمان سيف. سير ما بدك سير؟ لا ما بستخدمه. احنا اخر zone اصلا يعني، هاي الاشياء جنبنا كويس. اسمع، بما ان اخر zone راح ظني على الشجر نفسه اللي قتلت فيه هذولاك. راح ظني هون انا ماشي. هسه راح يجي ناس تخبى على الدار فوق. هم قاعدين على الدور، انا ايش يا معلم؟ بقنص. جايين من الجزيرة يعني، دير بالك اسلحتهم ليزر. هذا اخطر واخطر. شفت حدا قول لي بس. هاي موسى، خلنا نعمله invite. اعمل له موسى invite انت. يعني ليش بطل يعمل لي invite اخش ليه؟ يا دير بالك تاع الدار، بس توكل لك sniper. انا متخبي هون عشان اذا حد طلع على الدار اقتله. تطلع على الدار اذا تقدر، تعال خبي، يتخبى عند الشجرة معي. تعال تخبى على الشجرة، تعال. خلاص تخبيت مكان كثير مرتب. فكر حالك تلعب creative. كم مرة يفوت؟ ولا واحدة صابت من الكلب. بس استنى عليهم ما يجوا. ال zone الثاني هون. صح اللي اتخبى على الشجرة هاي بعد شوي. هي عنا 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 من هون، بس عارف وين بالضبط. هربت هربت. لا فوت جوا ال zone اضمن، فوق الشجرة. حلو. انا عندي لاعب فمش عارف العب صراحة. هذا يعني انت واحد بس. فاهم عندي. شايف ناس انت؟ عندي واحد. ابن الكلب مر من قدامي الواطي. رهيد. هلا والله. كيف حالك؟ والله الحمد لله تمام، طمنا عنك. الحمد لله مشتاق. متى بدك تطلع من اللعبة؟ قدامي مش شايف. يلا هاي اخر game. جاي. عن جد؟ ما نطلع من ال game. يعني هاي اخر game لك؟ لا. بدك تلعب كمان؟ ليش؟ يلا. ليش؟ انت استبدلك. انت استبدلك بواحد احسن منه. بوحدة الصراحة، بوحدة. الصراحة في اثنين مش عارف مين اجيب الرابع. خلنا هو. اما اذا انت تطلع نحل المشكلة. يلا هي بعد هاي اخر game. زعلت يعني؟ انا زعلت. تحسست يعني؟ زعلني. اما لما تيجي تطلع فجأة يا شباب انا طالع يلا سلام، عادي هاي. هاي عادي. هاي عادي. اما هيك تيجي بدي اطلع، تطلع هيك بدي اروح اطلع على فيفا صراحة. روح لا شو اسمه؟ هناك. على الفقاري. على الفقاري. هاي مدلينا. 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 مصيد ال ثلاث سكوادات. فيش حدا شو اسمه؟ في واحد جاي عندك؟ يا الله يا الله ال lag. I'm lagging. يا زلمة lag lag والله عندي lag، مش العب بالمرة، lag ملقلق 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 الله يفضح عرضهم. احمد، الو احمد، وينك يا زلمة؟ لسه فيك ما لك صوت. احمد. احمد. احمد بركة. والله خلاص. ايش؟ ولك مستحيل. ولك وحش. ولك اقسم بالله تهزيء. اعطيه اعطيه رقصه مصرية. سلام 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 جميعا. سويت حالي بهي القاعد، اجى زي الغبي علي ركض. يا رجال يا السماعة. الو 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 الو، وين رحتوا؟